ابو العز. عكاش. ابو العز. شو يا عكاش؟ شايفك فايت على الحارة وعم تطقطق رصاص، شو القصة؟ ايه والله، لأني جاي أحرق الحارة باللي فيها، وجاي هد الحارة على روسكم. هي بعيدة عن اسنانك. ما خصها تطلعوا من هون سالمين لك عكاش. يا باطل على هالحكي، يا باطل. وحدوا الله يا رجال. لا اله لا اله الا الله. يا لطيف يا لطيف. شو يا زيبة؟ هيك حكي الزلم؟ على اساس الزلم بتنمسك من لسانها. والله يا زعيم انت ما خصك. طالع لي الزيبق برا الضرب واحكي معي الي. شغلك معي لك ابو العز. لا لك عكاش، على اساس بعتنا لك ابنك لحتى نهدي الوضع ونحقن الدم وما نزيد النار. والله مشكلتي معكم مو بس ابني، تاري معكم اكبر من هيك بكتير. تاري معكم دراعي اللي انبترت، وامي اللي ماتت قهر مظلومه. اخي دراعي مو مشكله، امر الله سامحناكم فيها. رجعوا لي امي وهيك مالي عندكم. انتوا كيف بتفوتوا على الحاره بهالطريقه؟ كيف؟ انت شو دحشك بيني وبينه؟ امن الحاره من مسؤوليتي. انا ما رح اتساهل مع تصرفاتك ابدا. شو يا ابو العز؟ صاير عم تشد ظهرك بالفرنساوي؟ كريم افندي، اذا بتريد انت اطلع برات القصه. نحن اولاد حاره بين بعضنا. بس يا ابو العز. كريم افندي اذا بتريد. لوين رايح؟ بدك يعني ضل قاعد هون وعكاش وشاوله فايتين على الحاره؟ يو انت لسه ما طلعت مثل العالم. ما فيني شيء، ليكني ما فيني شيء. هوني على طولي، هوني على طول. انا رح يجيني عود رايحه البس اللاجئ معك. عكاش، المرجلة انك ما تتقوى بسلاحها. يا ابني، ولهدم الكعبة حجرا على حجر أهون عند الله من سفك الدم. ربنا سبحانه وتعالى ما بيرضى بهالشي بنوب، فخلونا نلاقي حل الله يرضى عليكم. والله مو نحن اللي بدينا بالدم، انتوا اللي بديتوا الدم، وطالما بديتوا الدم، الدم بده يجيب الدم. الله يستر. ونحن جاهزين للدم لك عكاش. هي العمارة ونحن رجال عمي. إلي يلا يا رجال، خلونا نفرجيهم قيمتهم. هذا مو ناوي خير بالمرة. أنا عندي حل يا عكاش. حل منحقن فيه الدم. هات لنشوف يا أبو العز. رجال من عنا ورجال من عندكم بيتنازلوا. ايه؟ ليش لا؟ بس بشرط. شو هو الشرط؟ إذا نحن غلبنا، أكبر روس مشوربة فيكم بتنخ تحت رجلي. قبلان، وإذا غلبنا نحن بترجع سعيد وبترجع كل شي انسرق من الحارة. قبلان، وهي أنا من عنا. عكاش، أنا بدالك. أنت ما خصك بنوب، خليك مقبور محلك. لك أخي، ولك خلصنا، ولا تفكر حدا يوقف بوش عكاش حتى لو كان بإيد وحدة. عزو، هات خنجرك عزو. يابي يابي بوس ايدك. يابي. زعيم، مشان الله اترك لي اياه لهذا الزخمه، مشان الله. يو، ما في حدا بالزقايق، شو عم يصير؟ والله علمي علمك يا زمرو. امشي امشي. ويا على قامتي ويا على قامتي، الله يستر الله يستر. ضرب على الصايب، يا قاتل يا مقتول. لا تقولوا اخذتوا غدر. وانت قلتها، انت المقتول وحياتها وانا الها. الله يكسر ايديك، الله يكسر ايديك. قولي على طول يا اخي. لا لا راقبي راقبي. شو صار معه؟ شو يا عكاش؟ والله انتوا اللي خوستوا يا ابو العز. طلعت مو بس انت بتحتمي بولادك، هي ابنك احتمى بابنه لما شاف حاله رح يروح دبلكي. فشرتوا لك؟ عليهم يا عكاش، عكاش يا باطل، عكاش عقيد. عكاش أخي، عكاش، عكاش. زيبق، دمي أمانة برقبتك ليوم الدين، وإلا لا سعيد بعرف إنه ما لزم باللي صار، ولا عكاش بيطلب منك تسامحي لأني ظلمتها يا زيبق. عكاش، لأني ظلمتها. عكاش، اشتقت لك يا أمي. عكاش، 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 أوه. عكاش.